صفاء بدي فكرة مشروع ناجح ورابح. لو أنت اجيت وفكرت بالموضوع بشكل أساسي، شو هو المنتجات اللي بتجيب أرباح؟ هي المنتجات اللي فيه إلها احتياج بالسوق أو المنتجات اللي بتحل مشكلة. فهذا الشيء اللي حتنطلق منه، شو هو الشيء اللي أنت بتحتاجه، تمام، وما بتلاقيه حواليك أو دورت بمنطقتك وما لقيته. من هون رح تنطلق، رح تشوف هل ممكن ينسد هذا الاحتياج بخدمة، هل في منتج معين أنا بحتاجه أو الناس اللي بتشبهني بتحتاجه وما أنا موجود بالسوق، ممكن أنا أجيبه واستورده وافتح متجر عليه. بناء على احتياج السوق أنت حتبني متجر إلكتروني أو حتبني منتج أو حتعمل خدمة بناء على الاحتياج. بمنطقتك حتعمل دراسة بسيطة تشوف شو هي الاحتياجات، مين الفئة، هل الناس بتشبهني، أنا عندي احتياج معين وما لقيته أو ما له حل بهذا السوق، فأنا رح إجي ابني منتج أو خدمة بيلبوا هذا الاحتياج وأبدأ من هون. هلأ صار فيك تشوف شو هي الطرق الأساسية.